السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لحد امبارح بس كنت والد الجبل، وبقيت عبد العروسة. بنتكم اهي زي ما ربنا خلقها، نظيفة متصانة. لا قتلت يوم مرة ولا خوفت عيل. قطعت الطريق لأجل القوت والمال. لقيت عروسة بلا رجال، قالت لي سوق بيا لحد بيت أهلي. لقيت نفسي ذليل وأنا العزيز الشاب. سبت الجبل والأمان ودخلت بيوتكم الغربة لأجل ما أسلم الأمانة. روح شوف بيتك لونها إسماعيل. اطمن يا ابوي. ليلى توبك نظيف والغريب صانه، وكنت في الطريق ليكم في امان. عارف رجلك خطط فين يا جابر؟ طول عمري ما خفت لا من انس ولا من جن ولا من وحش، لحد ما شفت الاصيله على الجمل نخيل. حلوانك ايه يا جابر؟ حلوان اللي قاطع الطريق يا شيخ العرب، حلوان ودمه. اختش يا اسماعيل، ده جزات اللي حفظ ارضك. قاطع طريقه وخطب بيت يا همام، عاوزنا سامحه. اتلم يا اسماعيل، او استخالف طوع ولدي والله اموتك دلوقتي. جابر انا استرجلتك وكبرت في عيني، والرجاله تعرف الرجاله، وانت راجل عاوز ترجع في امان الله ارجع، عاوز تعيش هنا وربنا يتوب عليك وتبقى في طوعي براحتك. هتنصف عليا قاطع طريق يا همام؟ اتأدب في الكلام يا اسماعيل، يا تقعد بأدبك يا تاخد بيتك وترجع بيتك. لك الطاعة في رقبتي يا ابوي، لكن الضمير من تلاك وتعكر. سلام عليكم. من غير سلام غور. قلت ايه يا جابر؟ جلبي خلاص يا شيخ العرب، عرف الخوف من ساعة ما شفها. خليني جاركم أعيش خدامها وأنول شرف النسب. طماع قوي من البركوب، دنيا لك الأمان تطمع في نسب سيادك. اسمع يا جابر، اطلب المعقول. نسبها ورا تنساه لأنه محال، لكن تتوب وتقعد هنا في أمان حقالك. طول عمري ملك نفسي يا شيخ العرب. ملك؟ أمال يعني شايفك وحدك، لا معك عبيد ولا مال، أمال عتودي النهايم فين؟ والله اللي فوق زادي بكفي غلامة دكتور وفركته على المحتاج. يعني قلبك نظيف كمان. خليك عندي عشان ما أقبلش قاطع طريق في زماني. لو سبتك النهاردة كرامة رجوع بيتنا ما هسيبكش بكرة. اديني بنت أخوك وأنا توب. يا ملعون، قلنا لك خلف عمرك فضار. ليك في رقبتي يا جابر، أسيبك يوم بالليلة، بعدها دمك حلال. قلت إيه؟ أرجع مطرح ما كنت، أكون عينك على الطريق. وليك عندي الزاد والمية والأمان، تأمن لي المداخل والمخارج، ومعك رجالة زي ما أنت عاوز، وتبقى على الطريق حاكم. ولحد شكى أو غلاية غابت أو قصبة كسرت، رقبتك تحت رجلي. مش عايز رجال يا شيخ العرب، كرامة ليك. زي ما قلبي شاف الجمال سجد أنا رضيت. خد واجبك وارحل. فرخ ولد عمك صالحه، لمه ما تبعترش شر الجرايم او عم نسن السكاكين على الرقاب. حاضر. صالحه واجرس عليه، عارف انك الكبير. حاضر حاضر. يهديك يا ربنا يا بنتي،
وانا اللي ما يحمنيش ما اتجوزهوش، وغير كده ما عنديش كلام. سيبيها دلوق يا شمش، اللي فيها مش قليل. معوش حد ببيتي دلوق. واه يا اسماعيل، هتطلعني من بيتك؟ قلت معوش حد ببيتي. حرمان عليا بيتك ليوم الدين. يلا يا فاطمه. يا صالحه، اخوكي دمه فايل. مالياش اخوات، بعدي عني. فين البيت؟ مالك ومال البيت؟ سايقه العوج ليه يا ليلى؟ ترضى تجوز راجل طروس ابني وسط الطريق؟ ترضى لبنتك تاخد اللي ما قدرش يحميها؟ ارضالك الموت لو مش نظيفه؟ عقلك مال يا ليلى. تتطلقي مني وانت بت ماشي، لكن لو جالك كلب بعد كده وقلت لا، هيكون اخر يوم في عمرك، فاهمه؟ سيدي شيخ العرب همام، قول لي المرسال ما ريحش. انا يا شيخ اسماعيل، اخش ولا خدها من قصرها وروح؟ اتفضل بيتك. وتزعل وتشوح وتمشي اختك من البيت ليه كله ده يا ولد عمي؟ ولد عمك؟ ما كنتش نصرت قاطع الطريق على ولد عمك؟ كنت عاوز نقتله، اقول له ما دام رجعت بنتنا نظيفه تموت. معك حق. لا، نسيبه حي يجيب سيرتها لكل عابر على الطريق. عارف لو كنا قتلناه كانت البلاد كلها قالت ايه؟ كانوا قالوا الهماميه قتلوا قطع الطريق عشان عمل وسوى في بنته. اسماعيل، تعرف اللي بيني وبينك ايه؟ ايوه عارف. لا ما تعرفش. انت ولد عمي وجوز اختي واخو مرتي واخوي وصاحبي، مفيش مشوار في الدنيا خطيته من غيرك. نكرم الاكرمونة ولا تاخدنا العزة بالاسم؟ طب لو كان قتلها كنت عملت ايه؟ ما رجعهاش، وصخها. لكن ده جه لحد عندك وقال لك بنتك اهي، وكمان خلصها من جوزني، كان هيبقى عار على ظهرك العمر كله. انت فاكر ليلى دي بنتك وحدك؟ ما خافش عليها انا؟ ما هو لو عندك عيال كنت عرفت. ماشي اسمع، والله لو عندي عيل عندي 3 سنين بس، كان هيبقى مخه راوي عنك وفهمني اكتر منك. نفسي اعرف، انا صاحب تليس مليان زلط ليه. طب وصالح؟ لا صالحه مش زيي، انا قدرت على نفسي وجيت لحد عندك وانت ما تستاهلش. صالحه لازم تروح لها لحد بيتها وتحب على جزمتها كمان، ولا مش هتخش لك بيت. اخته انا عارف. لا ما عارفهاش. اختك كم سنه؟ 12 سنه. انا ربيت صالحه وعارفها زين. تعال اسماعيل وصالحها. حاضر. سلام عليكم.